غنوجدها اليوم، غنوجد واحد الكيكه بعصير ديال الحامض. عندي 6 البيضات، عندي قبصه ديال الملح، بعدا نسيتها هي الاولى. نخاف هاد البيض يكون. عندي 6 ديال البيضات، كاس ونص سنيده. المهم ندير البيض هو الاول، حيت صغار هاد البيض ماشي كبير، حتى الا كان كبير ديال 5، حيت الكيكه الصراحة راه كتبغي البيض باش تطلع. كيديروا عليك الكذاب الا قال لك بحال دابا هاد ال moule انا وجدتو، هذا درت فيه سميده، هذا غيطلع لك بجوج بيضات، راه ما يمكنش، لا يعقل، لا يعقل، لا يمكن. اهو يلا سير بس تقلاي. حماد انت مازال ما تغسكر. واحد البيض تخواه هنا، ما عندي ما ندير ليه. ايوا مرة تسكرت، مرة تسكر خيال الهوا تقاي غيزامينو. كاس ديال سنيده، ندير كاس ونص هاد الحامض، اي طق طق فايت كاس ونص. المهم غنطلع داك البيض، غنمسح هادشي هو الاول. غادي نطلع هاد البيض مع السنيده. نطلع البيض. نزيد الزيت شوية بشوية. خلطنا الزيت والسكر والزيت والسكر. واش ناخذ البيض؟ عندي 3 الخمارات، 3 3 هما هادوك. عندي قشور ديال الحامض تا همايا محكوكين، ما عليناش نجيبو الطحين. الطحين غندير هاد، شوف شحال غتهز ليا. المهم الطحين عينك ميزانك. العصير ديال الحامض خليته حتى الاخر. ندير الخماره تا مع الطحين باش يتغربلوا ليا. ضروري غنسلسو مازال. بركة مزيان. المهم غنخلط حتى تقال، حيت غادي نزيد العصير ديال الحامض هو الاخر. شوية ديال الطحين. هاد القشور. ولا جوج، عندي جوج حامضات محكوكين ومعصورين. ضروري غنزيد الطحين لحقاش العصير تا هو راه كثير. جوج حامضات كبار ديال بصح وفيهم الماء بزاف، باش تعطوني كاس. دابا خبزتها مزيان بحال حاجة ثقيلة، ولكن غنزيد العصير. الحامض راه كنخليه بهذاك حيت عصرتوها بيديا، كنخلي فيه دوك الطروفه حتى كيجي فيه الطروفه ديال الحامض زوينة. ديري 180 على تحت. ديري مع داك الحامض. هاي لي يا لا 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 لا. دابا غنخويها. ها هي الا تنفخات الا تفاضت انا وزهري. المهم ها هي غندير الفران ديال الضو 180 درجه، من بعد نرجعو. هي الكيكه ديال الحامض ملي طابت، المهم خويت عليها الكراميل، كراميل ديال الشوكولاتة، الكراميل اللي كنصايبو، درت عليها اللوز وهي هادي. الصحة والراحة.